بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم خوتي الطلبة. اليوم إن شاء الله غنهضروا على مادة اللغة الفرنسية. مادة اللغة الفرنسية المقرر S2 العام 2021. عطاتنا الأستاذة واحد 6 ديال النصوص وقالت لينا نقراوهم مزيان لأنه الامتحان غيجي في واحد التكست من هادو. انا قبل ما ندخل في الشرح ديال دوك لي تكست غادي نقرا معكم شنو هما انواع ديال لي تكست. كيل سون لي تيب دي تكست. بالنسبه لا تيبولوجي دو تكست عندنا 6 الانواع. كاين لو تكست ناراتيف، لو تكست ديسكريبتيف، لو تكست ارغيومونتاتيف، لو تكست اكسبليكاتيف، واخيرا كاين لو تكست انجونكتيف. إذن كاين 5 الأنواع: ناراتيف، ديسكريبتيف، أرغيومونتاتيف، إكسبليكاتيف إي أنجوكتيف. شنو هو هاد التكست ناراتيف وشنو هو الديسكريبتيف وشنو هما المزايا ديال لي تكست الآخرين؟ نبداو بلو تكست ناراتيف. قالك لو تكست ناراتيف est une narration سواء orale ou écrite d'une histoire réelle ou fictive. يعني تكست ناراتيف هو واحد النص كيروي واحد الحكاية، سواء كانت هذه الحكاية حقيقية أو متخيلة. هذا هو لو تكست ناراتيف. بحال مثلا رواية، لو رومون، بحال قصة، بحال لو كونت حكاية، وهكذا. إذن أهم خاصية ديال لو تكست ناراتيف هو عامل الرواية، يعني واحد النص كيروي شي حاجة. كاين ثانيا لو تكست ديسكريبتيف. لو تكست ديسكريبتيف هو النص الوصفي. montre un lieu, un objet, un personnage que le lecteur ne voit pas. قالك هنا بأنه لو تكست ديسكريبتيف كيوصف واحد المكان أو واحد الشيء أو واحد الشخص اللي المستقبل، يعني اللي كيقرا داك التكست ما كيشوفوش. باللغة العربية هو نص وصفي، يعني يصف الأشياء. على سبيل المثال كاين هنا حتى الرواية تقدر تكون وصفية، وكاين النص الوثائقي كيكون وصفي، وكاين الإرشاد السياحي حيث كيرشد الناس لاتباع بعض الأماكن وزيارة بعض الأماكن بوصفها. إذن حتى هذا تكست ديسكريبتيف، وهكذا. ثالثا كاين لو تكست argumentatif. Le texte argumentatif a pour objectif de persuader, convaincre le destinataire. الهدف من التيست argumentatif هو إقناع القارئ عن طريق لي زارغيمون. لي زارغيمون هما البراهين والحجج والأمثلة. أي تكست فيه البراهين فهو تكست argumentatif. كاين عاوتاني لو تكست explicatif. Le texte explicatif cherche à donner une explication, à apporter une information. هذا النص اللي كيشرح شي حاجة. قال لك النص اللي كيشرح شي حاجة cherche à donner une explication، يعني يقدم توضيحات وشروحات. apporter une information يعني كيعطينا شي معلومات على شي حاجة. كاين لو تكست انجونكتيف. انجونكتيف هي زجري أو أمري، يعني كيعطي الأوامر أو كيعطي العكس ديال الأوامر، يعني الزجر. قال لك لو تكست انجونكتيف veut conseiller ou ordonner un comportement à un destinataire، يعني يا إما كيقدم لنا نصائح ولا كيعطينا أوامر. هذا هو لو تكست انجونكتيف. دابا ننتقلوا باش ندرسوا النص الأول اللي دارت الأستاذة في المحاضرة. العنوان ديالو لو ترافاي أوجوردوي. بالنسبة لهذا النص ديال لو ترافاي أوجوردوي كيهضر على العمل في وقتنا الحاضر بسلبياته وإيجابياته. نقرأ عليكم بعض الأفكار بالفرنسية باش تعقلوا عليها ونشرحها لكم. قال لك لي في دو لا تكنولوجي سون بوزيتيف اي نيجاتيف، يعني آثار التقدم التكنولوجي قد تكون إيجابية أو سلبية. يعني واخا بأنه التكنولوجيا واحد عامل جيد في زمننا الحاضر، ولكن رغم ذلك فإن لها آثار سلبية. Les machines
رول ملتيبل. لي ماشين عندهم واحد رول ملتيبل، يعني لي ماشين الدور اللي كدير انه كتنقص الخدمة على البشر، ولكن الدور العكسي الاخر انه شحال ما كثروا لي ماشين الالات شحال ما غادي يكثر الشوماج، يعني الناس ما غاديش يبقاو يخدموا. علاش؟ لان العمل لقى واحد حاجه اخرى اللي باش ديرو، وهو لي ماشين الالات. لي ماشين فاسيليت لا في دي زانديفيدو، قال لك بانه الالات تسهل حياه الافراد. لي ماشين رومبلاس لوم، ها هي يعني انه الالات عوضت الانسان، الآلات عوضت عمل الإنسان. conclusion يعني نتيجة ديال هذا النص كامل، قال لك le travail aujourd'hui est caractérisé par la présence des machines qui font le travail des hommes. يعني عمل هذا اليوم يتميز بحضور الآلات التي تعمل عمل الإنسان. La réduction du nombre des travailleurs, la machine remplace l'homme donc est égal le chômage. هي هذه يعني النقص في عدد الموظفين والمستخدمين وزيادة الآلات يؤدي إلى البطالة. إذن هادو هما الأفكار الأساسية ديال هاد لو تيكست لو ترافاي أوجوردي. بالنسبة لنوع هذا النص، يعني سي كوا لو تيب دو سو تيكست. Le type est descriptif. Le type du texte est descriptif، يعني وصفي. يصف ماذا؟ يصف العمل في هذا اليوم، يصف الآلات، يصف عمل الإنسان. وباش كنعرفوا بأنه عاود descriptif يعني نص وصفي، هو كثرة النعوت. النعوت هما لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف، كتلقى هنا بزاف ديال لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. مثلا كنقولوا élargi, admirable, docile, infatigable. يعني ولا قلبتو غتلقاو بزاف ديال لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف في هذا لو تيكست، وغتلقاو عاود لو بريزون. ملي كيكون لو بريزون و لي زادجيكتيف حاضرين بقوه كنهضروا على ان تيكست ديسكريبتيف. ننتقلوا للنص الثاني اللي كاين في الصفحه 2، وهو لي دونجي دو بروغري، يعني اخطار التقدم. غنقرا عليكم لو تيكست ونشرحوه. قال لك serons-nous condamnés demain à vivre sans arbres, sans oiseaux, au milieu de fleuves et de rivières sans poissons. هنا صاحب النص كيطرح واحد التساؤل، كيقول لك واش غادي يقدر يجي واحد النهار اللي نعيشوا فيه بدون اشجار ولا طيور ولا انهار ولا اسماك كذلك. يعني واحد النظره تشاؤميه. علاش كاين في التكست؟ قال لك depuis 2000 ans 110 espèces d'animaux ont disparu. Aujourd'hui, 600 autres espèces sont en train de disparaître, poursuivies par l'homme ou incapables de vivre sur une terre bouleversée par nos travaux. La carabine est plus sûre que le javelot et le bulldozer plus efficace que le feu des primitifs. في هذه الفقرة كيقول لك بأن الإنسان هو السبب ديال انهيار الطبيعة والنقص في الموارد الطبيعية. بسبب ماذا؟ بسبب البندقية ديالو. لا كارابين هي البندقية، لو جافلو هو الرمح، البلدوزر هو الجرافة. يعني أعمال الإنسان التخريبية هي اللي ساهمت في فقدان الطبيعة جمالها. قال لك لوم a d'abord tué pour vivre، يعني الإنسان كان كيقتل باش يعيش. Mais maintenant, la chasse sportive fait partie des distractions des touristes. Ainsi disparaîtra la vie de la nature. قال لك ولكن في العصر الحالي ما بقاش كيقتل باش يعيش، وانما كيقتل باش يحقق واحد الهوايه ديالو، واحد هوايه رياضيه، او يتمتع بالوقت ديالو عن طريق صيد الحيوانات. وبالتالي فسنشاهد انقراض الطبيعه وانهيار الطبيعه كذلك. ديستراكسيون هي اللهو والمتعه. Il existe encore des terres jamais touchées par la main de l'homme. Ces terres, ces forêts primitives devront être protégées. Sinon, dans quelques années, elles seront devenues des champs de blé. قال لك ورغم ذلك مازال كاينين مساحات شاسعة فيها مناظر طبيعية وأشجار، ولكن خصنا نحافظوا عليها ونوقفوا العمل ديال الإنسان اللي كيخربها. Lisez les bosquets de nos campagnes, autrefois refuges de nos oiseaux, seront détruits. Nos fauvettes
disparaîtront parce que les insecticides auront détruit leur nourriture favorite. هنا كيهضر على آثار المبيدات الحشرية اللي كدار في الحقول والمزارع، كتقتل بعض أنواع ديال الطيور المغردة اللي كتكون كتساهم في نقاء الطبيعة. هنا لي بوسكي هما البساتين، لي ريفوج هما الملاجئ، نو فوفيت ديسباريترون، يعني هذيك الطيور المغردة غادي تنقرض بسبب تلك المبيدات الحشرية. المبيدات الحشرية هما لي زانسيكتيسيد. Les hommes, en versant des tonnes d'insecticides, auront chassé les oiseaux qui se nourrissaient de ces insectes. يعني بفعل الكميات الكبيرة ديال المبيدات الحشرية اللي كيديرها الإنسان في الحقول، هنا كيهدد حياة هاد الطيور لأنه كانت تتغذى عن طريق الحشرات الموجودة في الحقول. هادوك المبيدات الحشرية كيقتلوا دوك الحشرات، وبالتالي دوك الطيور ما كيلقاوش شنو كياكلوا، وبالتالي هاد الطيور كينقرضوا. L'homme, dans son désir de gagner de l'argent toujours plus rapidement, aura fini par détruire la nature. هنا الخاتمة كيقول لك بأنه الإنسان في سعيه للربح السريع فهو يساهم في تدمير الطبيعة. الإنسان كيفكر في المصلحة المادية ديالو، ولكن المقابل أنه كيدمر الطبيعة ديالو. بالنسبة للتكست الثالث اللي العنوان ديالو ماري كوري ديكوفر لو راديوم، فهو كيتكلم على واحد عالمة فيزيائية وكيميائية بولندية وعندها حتى الجنسية الفرنسية فيما بعد. المهم سميتها ماري كوري، هي والزوج ديالها بيير اي ماري. كيتكلم على المسيرة ديالهم في اكتشاف الراديوم. والراديوم هو واحد العنصر كيميائي مشع يستعمل لإنتاج غاز الرادون الذي يستخدم بدوره لعلاج العديد من الأمراض ومنها السرطان. إذن فماغي والزوج ديالها هما اللي اكتشفوا هذا الراديوم. وهذا التكست اللي كنشوفوه دابا هو اللي كيحكي لينا كيفاش اكتشفوه وكيفاش علنوا الفرح ديالهم الاكتشاف ديالو. بحال الفقرة الأولى كتكلم على مساهمة ماري في اكتشاف الراديوم. Avec sa terrible patience, Marie a été chaque jour, pendant 4 années, à la fois un savant, un ouvrier spécialisé, un ingénieur et un homme de peine. يعني قال لك هنا بأنه بعد صبر طويل ماري يوميا ولمدة 4 سنوات تسهر على واحد الحقل اللي فيه هاد العناصر الكيميائية اللي غيتكتشف من بعد الراديوم. قال لك بفضل ذكائها وقوتها وصبرها هاد الأجزاء ديال الراديوم سترى النور، يعني غتشوف النور فيما بعد. في الفقرة الثانية قال لك ماري ابروش دي بوت، يعني تقترب من الهدف. لو طون ني بلي او دي بو دو لاكور، يعني كتوقف على دوك الأحواض اللي فيهم هذيك المادة باش تسهر على استخراج داك الراديوم. بالنسبة للفقرات الأخرى فكتهضر على الحالة النفسية ديالها، أنه واخا كانت عيانة فاتيغي وبعض الصعوبات وما عندهاش العلم اللي كان عند واحد العالم فيزيائي قبل منها، ورغم ذلك بالصبر ديالها يعني توصلات باش تكتشف الراديوم. قال لك في 1902 45 mois après le jour où les Curie، هنا les Curie قصدوا بهم يعني ماري كوري والزوج ديالها ماري اي بيير، يعني بحال عائلة كوري annonçait l'existence probable du radium، يعني أعلنوا بالاكتشاف المحتمل للراديوم. Marie Curie remporte enfin la victoire de cette guerre des sûrs. Elle a réussi à préparer un 10 grammes de radium par jour. يعني بعد الإعلان ديال اكتشاف هذا الراديوم ماري بدات كتعد يوميا 10 غرامات من الراديوم. شرح بعض الكلمات الصعبة في هذا النص، بحال مثلا كيلكو بارسيل يعني بعض القطع، طون دو مينغي أطنان الخامات، هونغار هي حظيرة، برودوي دو بلو ان بلو
de plus en plus concentré, de plus en plus riche en radium، يعني منتوجات غنية بالراديوم. باسين أحواض. آكر هو الفدان. سيرفيي تصهر. دي باسين أحواض. فيزيون انصهار. كريستاليزاسيون بلوارة. مينيسيوزمون هو ان ادفيرب المعنى ديالو بدقة، يعني كتختار المكان الصافي والمناسب بدقة فين غدير الأجهزة اللي كتستعمل اللي كتحافظ على البرودة والحرارة والنقاوة. كاين ساغلوميري يعني تتكتل. لاكون ثغرات. لو كور سيري يعني قلب منقبض، يعني كيوصف الحالة النفسية ديال هاد العالمة ملي كانت في المسيرة ديال اكتشاف الراديوم كان قلبها منقبضا، يعني كيعبر على القلق ديالها. il méprise sa fatigue يعني تحتقر تعبها. كاين se heurte تصطدم. en hâte et pour lesquels il lui faut en hâte de se documenter، يعني كانت في مهمة سريعة من أجل تعلم الأشياء التي كانت تنقصها فيما يخص المعلومات عن هذا العنصر الكيميائي. كاين فرون هو الجبهة. ساكروش تتشبث. غير ديزور يعني واحد الحرب ديال واحد الحرب نفسية استنزفت الطاقة ديالها باش تكتشف هذا الراديوم. إذا الفكرة العامة ديال هاد التكست هي رحلة ماري وزوجها في اكتشاف الراديوم. فيما يخص النص الآخر، أعتقد النص الرابع، فهو كيهضر على لي تكنيك دو سيرفيونس يعني آلات المراقبة بحال الكاميرات. هاد النص كيهضر على لي تكنيك دو سيرفيونس بأنه عندهم جوج ديال الأدوار. واحد الدور مهم وزوين كيهم المراقبة ديال رجال الأمن وديال مراقبة التراب الوطني ضد الإرهاب، ولكن الدور الآخر السلبي هو أنه كيتوغل في الحياة الخاصة للأفراد. هنا كيقول لك aujourd'hui les techniques de surveillance et d'écoute sont de plus en plus sophistiquées، يعني معقدة. ils s'implantent partout، يعني فيما مشيتي في الزنقة ولا في شي شارع ولا في شي مدينة كتلقى الكاميرات موجودين فين ما، في التيليبوتيك، في الحوانات، في لي سونتر كوميرسيو، يعني في مراكز ديال التسوق. قال لك certes ces nouveaux dispositifs technologiques comme la pose de caméras dans la rue، يعني ملي كدير كاميرا في الزنقة، facilite le travail de la police dans la rue et contribue à améliorer la protection des citoyens. هاد الكاميرا حقا كتعاون العمل ديال رجال الأمن ملي كتوقع شي حاجة، شي سرقة ولا شي تعدي ولا شي حاجة خايبة، وتساهم في حماية المواطنين. ولكن mais le fait d'être constamment surveillé nuit aussi à notre liberté، يعني واخا هاد الكاميرا كتعاون من جهة ولكن كتحد من الحرية ديالنا عاوتاني. قال لك كيطرح السؤال في الفقرة الأولى comment pourrons-nous protéger notre vie privée، يعني كيف نحمي حياتنا الخاصة. Non seulement la science et la technologie peuvent aujourd'hui révéler ce que nous faisons mais aussi qui nous sommes، يعني قال لك هاد تقنيات المراقبة الجديدة كالكاميرا ماشي كتشوف غير شنو كنديرو، وإنما كتعرف شكون حنا، يعني الأصل ديالنا ومقر السكن ديالنا واللغة اللي كنهضرو وكل شيء. خصوصا لا بيومتري، هاد لا بيومتري أو القياسات الحيوية سي تكنيك d'authentification des individus progresse rapidement، يعني هاد تقنية معرفة الأشخاص تتطور بشكل سريع. بحال الباسبور مثلا، دي باسبور بيومتريك كي ستوك لا فوتو نيميريزي اي لي زومبرانت ديجيتال، يعني هاد الجواز السفر البيومتري كيسجل صورة الشخص والبصمات ديالو، كيسجلهم على واحد لاكارت سيغ اون بيس، واحد لاكارت بحال كارت ميموار.
Il s'agit de créer un outil plus efficace contre les usurpations. يعني هذا الباسبور آه، واحد شيء أو حاجة مهمة أو فعالة ضد سرقة الهوية. On peut se demander si le recours aux puces يعني واش هاد لي كارت ميموار ما كيشكلوش واحد الخطر على الحياة الخاصة للأفراد. قال لك هنا لو كوميتي يعني اللجنة كونسلتاتيف ناسيونال ديتيك الأخلاقية اللجنة العالمية الأخلاقية dans un avis publié en mai 2007 في واحد الرأي دارته في 2007 a exprimé يعني عبرات على القلق ديالها على هاد الظاهرة a exprimé son inquiétude et a souligné que peu à peu la société s'habitue à l'usage de ces marqueurs biométriques. قال لك ومع ذلك فإن المجتمع يعني يوافق بلا مبالاة على استعمال هذه التقنيات ديال المشاهدة والمراقبة. Et chacun accepte finalement, et même avec quelques indifférences, d'être fiché, observé, repéré, tracé, sans souvent même en avoir conscience. يعني هذا المجتمع بأفراده كيوافق بطريقة غير مقنعة أو بلا مبالاة على أنه سيصير يعني صورته ستكون معروضة للناس، خطواته ستكون كذلك معروفة، وهذا حتى بدون معرفته. ننتقل دابا للنص اللي كاين في صفحة 7. العنوان ديالو إليا 100,000 ans. هذا النص كيهضر بصفة عامة على الحياة البدائية أو الإنسان البدائي، كيفاش كان كيعيش وكيفاش كان كيصيد الحيوانات وفين كان كيسكن، بزاف ديال هاد المسائل في هاد النص. قال لك les hommes vivaient en petites bandes et subvenaient à leurs besoins par la cueillette ou par la chasse. قال لك في بداية العصور البدائية كان الإنسان يعيش في مجموعات ويدعم أغراضه وحاجاته عن طريق التجمعات وعن طريق الصيد. قال لك leur existence n'avait rien d'une vie douce et facile. Ils devaient lutter contre la nature. يعني العيش ديالهم ما كاينش نهائيا سهل، ولكن كان جد صعب، وخصهم يعني يتحداو الطبيعة باش يعيشوا وباش يبقاو على قيد الحياة. كاين بعض الكلمات الصعبة في الفقرة الأولى. بوند هي مجموعات، سيبفوني تدعم، لاكييت تجمع، لاغيز المكر، غوشي الصخر، سيغ بلومبون متدلي، تانيير عرين، لتراب بوابات، لاسومي يقتل، جوتي يرمي. يعني هنا هاد الكلمات كاملين كيقول لك بأنه الإنسان كان كيستعمل واحد الحيلة أو واحد المكر مع الحيوان اللي بغا يصيدو باش ياكلو. يعني كيدير واحد الحيلة، كيطلعوه في واحد البلاصة فين كيسكن، من بعد كيجروه حتى كيطيح، منين كيطيح كيقتلوه. هادشي كامل باش يعيش الإنسان. قال لك لي هيت هما الأكواخ، نوماد البدائيون، كافيرن الكهوف، طاني مدبوغة. هنا كيهضر على الجلود. كان الانسان ملي كيصيد دوك الحيوانات كان كيقطع الجلد وكيدير له عملية الدبغ او الادباغ باش يبقى يلبس هادوك الاشياء المدبوغة في فصل الشتاء. lors des périodes chaudes il campait يعني كانوا كيخيموا dans des huttes primitives في أكواخ بدائية ou sous des rochers أو تحت الصخور. mais en hiver يعني في فصل الشتاء أو الخريف، وقيل الشتاء hiver ils se réfugiaient dans des cavernes يعني يلجؤون إلى الكهوف. ils se couvraient de peaux de bêtes grossièrement tannées ويتغطون بجلود الحيوانات
المدبوغة. قال لك l'homme fabriquait déjà des outils, utilisait le feu et savait s'exprimer. يعني داك الإنسان كان كيصنع عدة آلات كيستخدمهم في الحياة ديالو، وكان كيستعمل النار بأسلوب بدائي قديم. Ses connaissances en faisaient déjà un homme et ouvraient la voie à la très longue évolution dont nous sommes l'actuel aboutissement. قال لك هاد الأشياء البدائية مع الزمن، مع مرور الوقت كيتطوروا حتى ولا الإنسان كيعيش هاد الحياة المتطورة اللي راه عليه دابا. بعض الكلمات الصعبة كاين كغاتواغ وهما صفائح معدنية، أرشواغ الخطف، بوانسون لكمات، بوانت مسامير، أونسيليكس. هاد سيليكس هو واحد النوع ديال الحجر كانوا كيصنعوا به الأحجار ديالهم باش كيسيدوا الحيوانات. إذا الفكرة العامة للنص تدور حول سي ان تكست ديسكريبتيف اللي كيوصف الحياة البدائية وطريقة عيش الإنسان في العصور القديمة جدا. ننتقلوا للنص الأخير واللي كاين في صفحة 4 واللي كيهضر على العالم باستور. كيهضر على العالم باستور، وهذا النص فيه 5 أو 6 ديال الفقرات. غنعطيكم يعني لي زيدي جينيرال ديال هاد الفقرات. انا هاد الحصه كنحضرتها وقيدت هاد لي زيدي جينيرال او ملخص الفقرات، وهم: لو بوتي ميستر موردو بار ان شيان انغاجي. لو بوتي ميستر موردو بار ان شيان انغاجي، واحد الطفل مات عن طريق العض ديال واحد الكلب مسعور. الفقره الثانيه: لانكيتود دو باستور انفير سي سيتوياسيون. هاد العالم باستور كان قلق ازاء هذه الوفاة أو هذا العض أو هذه الحادثة. الفقرة الثالثة: لا ريشيرش دين سوليسيون. الفقرة الثالثة كتهضر على بحث العالم باستور عن حل أو دواء للقضاء على هذا المرض لاغاج. لاغاج هو السعر ديال الكلاب. الفقرة الرابعة: لابليكاسيون دو فاكسان كونتر لاغاج سيغ لوم. لابليكاسيون دو فاكسان كونتر لاغاج سيغ لوم، يعني جرب هذا التلقيح بعد ما اخترع هذا التلقيح على الإنسان باش يشوف الآثار ديالو على لتر إيمان. الفقرة الخامسة: لو ريزولتا دو فاكسان، نتيجة هذا اللقاح. الفقرة السادسة: لو تريومف دو باستور en mettant en place le vaccin contre la rage. يعني الفقرة السادسة والأخيرة تتحدث عن إيجاد تلقيح مناسب يقضي على مرض سعر الكلاب. بعض الكلمات الصعبة كاين موردو هي عضة، جاية من فيرب موردر. موردر هو العض. انغاجي هو مسعور، كلب مسعور. كاين ابسوربي، ابسوربي دون سي بونسي، يعني مستغرق في افكاره، يعني مركز بزاف في الافكار ديالو. اكستريمون كونسونطري. اغاشي هي سوفي. لامويل هي نخاع العظم. انوكولي هي انترودوير. افيك انغواز يعني بمعاناة. انوكولاسيون هما التلقيحات. لو سافون هو الباحث او العالم. تريومف يعني هاد باستور انتصر عندما عثر على لقاح ضد داء الكلاب. نقرأ لكم هاد لو تيكست ديال باستور. Quand on amène à Pasteur le petit mister mordu par un chien enragé, Pasteur a déjà expérimenté son vaccin sur les animaux, mais il n'a pas encore tenté de soigner les êtres humains. قال لك هنا أنه باستور كان دار بعض المحاولات على الحيوانات، تلقيح على الحيوانات، ولكن عمره ما دار التلقيح على الإنسان. Dans une simple pièce servant de laboratoire, un homme âgé de 63 ans, connu dans le monde entier comme l'un des plus grands savants de son époque, est assis. هنا كيهضر على باستور. Absorbé dans ses pensées، يعني مستغرق ومركز في أعماله. Devant lui un enfant de 9 ans، يعني حداه واحد الطفل عنده 9 سنوات. Au regard inquiet, l'air abattu, c'est Joseph Mister qui 60 heures auparavant a été mordu par un chien enragé. هاد الطفل عضو واحد الكلب.
Le vieil homme qui avait déjà fait tant de choses pour ses semblables. يعني كيهضر على العالم باستور كان دار بزاف المحاولات ديال التلقيح على الحيوانات. Se demander s'il allait oser procéder à sa première intervention sur un être humain. يعني واش يقدر يجرب هاد التلقيح على الإنسان. Pasteur était bouleversé à la pensée de voir encore la terrible maladie faire une nouvelle victime. Mais avait-il le droit d'appliquer sa nouvelle méthode à l'homme? Il décide d'en parler à des médecins très connus, membres de l'Académie de médecine, et devant le diagnostic affirmatif de ses deux collègues, il pense qu'il faut agir pour tenter d'arracher l'enfant à la mort. يعني هنا كيهضر على الاستشارات اللي دارهم باستور وإمكانية تجريب اللقاح على الإنسان. بعض الاستشارات يعني أدت إلى أخذه القرار بتجريب اللقاح على هذا الطفل. À 8 heures du soir, Volpien et Granchet arrivent. Ce dernier inocule au petit maître, en présence de Pasteur, une demi-seringue de vaccin obtenue avec de la moelle du lapin à qui la rage a été inoculée. هنا داروا عملية التلقيح في نخاع العظم ديال داك الطفل. Pasteur ne peut dormir. Il attend le lendemain avec angoisse, puis peu à peu reprend courage. Les jours suivants, on procède à de nouvelles inoculations. يعني كيهضر هنا على الحالة النفسية ديال الباستور بأنه ما قدرش ينعس كيستنى غدا ليه بمعاناة ومع قليل من الصبر والشجاعة. في الأيام القادمة قاموا بإجراء تلقيحات أخرى. Après 3 mois et 3 semaines يعني بعد 3 شهور و3 أسابيع le savant triomphe. الباحث انتصر. باستور انتصر. هذا يعني بأنه اللقاح قد نجح مفعوله. Il annonce que l'enfant est définitivement sauvé, que sa santé ne laisse en rien à désirer. يعني أعلن وأشهر خبر تعافي ذلك الطفل وإنقاذه له من طرف ذلك اللقاح الذي جربه عليه والذي أنقذ صحته وحياته. إذن هادو هما النصوص اللي غيكون شي واحد فيهم في الامتحان ديال الدورة العادية موسم 2020-2021 في مادة الفرنسية. وبالتوفيق للجميع وإلى لقاء قادم إن شاء الله. ننتقل دابا للنص اللي كاين في